نضربو شي تنقية لتمايا. نضربو شي تنقية. كي دايرين الخوت؟ بخير مزيانين؟ كتعاودو اش كتعاودو الخوت؟ كاينة حرارة اخويا، كاينة ولا ما؟ حرارة. هاد الصهد منين جاي؟ هاد الصهد اخاي جاي من الصهد ديال الله سبحانه وتعالى. منين يكون جاي كاع هاد الصهد؟ جاي من ميريكان. والصهد راه ما كيبغيه حتى واحد، والبرد حتى هو ما كيبغيه حتى واحد، هو الانسان من طبعو ما كيبغي حتى حاجة. هكاك سبحان الله بنادم داير ما كيبغي حتى العجب، ما كيبغيش حتى راسو، ما يبغي بنادم، ما يبغي بنادم هكاك من عندو انسان الفطرة دايرة بالفطرة. ولكن كاين اللي كيبغي كلش اخاي، ما نكذبوش نقولو كاين بنادم اللي كيكون عزيز عنده كلش، كاين ماشي كلشي بحال بحال، ما كنعموش، كاين وكاين، كاين وكاين. كاين عاوتاني اللي كيكون هبيل مع مخو، كيكون طولاطي، كيكون مريقل، وكاين بنادم اللي كيكون كامبو، وكاين بنادم اللي كيكون ذكي شوية، وكاين اللي ذكي بزاف، وكاين اللي كيكون غبي كاع طحطح. فشكال الا جيتي تحلل. الصهد زوين والبرد زوين، الا جيتي تشوف في الواقع راه هو الصهد زوين، وكيحتاج الصبر. بنادم خصو يصبر للصهد، يصبر للبرد. المهم الانسان الطبيعة ديالو راه خلق فيك واحد الفطرة هكاك، عاوتاني خلق فيك واحد الفطرة ديال التأقلم. بنادم يولف يتأقلم. اما هي دي الحياة فيها التقلبات، الحياة هكا دايرة. واش بنادم حبق باغي هو ديما يبقى كيشوف نفس الحاجة؟ كاين الليل، كاين النهار، كاين الشتا، كاين الصيف، الخريف، كاين الصباح بكري، كاين الفجر، كاين الظهر، العصر، كاين كلشي. اش بنادم كيهرب من الله؟ هداك الشيء الله سبحانه وتعالى الكرة الأرضية ديالو والسما والأرض، فيه أي حاجة بغيتيها كاين. الزواق خاصك ما تفتنش شي حاجة، خاصك ديما تبقى كتبغي الله وكتآمن بالله، كتفكرو يوميا، كتطلبو، كتشكرو، تقول شكرا لله يا ربي في كل دقيقة وفي كل ساعة، في كل ثانية كاع. خاصك تكون كتنفس الله وكتشوف بالله فهمتيني؟ كون مستحوذ عليك الله سبحانه وتعالى، ماشي الشيطان. كاين دابا الشيطان كيستحوذ على الناس، ولكن قليل اللي يقدر. كاينين اللي كيبغيو من الله، وكاين عاوتاني كلشي كاين، واللي قلبتي عليها كاينه. كاين الحق، الباطل، الخير، الشر، كلشي كاين اخاي. خاص بنادم يكون في شكل، مكشيش في شكل راه كي والو عيين ما نديرو. بنادم الله قالك خاصك تكون واعي وعارف وهادي وفاهم. كاين الكتب، كاين الدراسات، كاين كلشي كاين. هذا ما كان الخوت، نتمنى من الله تكونوا استفدتوا معنا من هذا الموضوع، تكونوا استفدتوا معنا من هذا الموضوع. يلا. دابا اخي المتابع، اخي، اختي، المتابعين والمتابعات، شوف اخي، ماشي تتبع، يعني خصك دابا تتبع بشكل. بلاتي بلاتي، الموضوع كبير. دابا هذا تبع حتى هي مذكورة في القرآن، قوم تبع، متابعين، التابعون والتابعات، هادشي المتابعين. التتابع هو عيب، ولكن كاين الناس اللي عاوتاني الله خلق الصالحين. الانسان ما كانش عارف كيتبع الناس الصالحين، يعني الناس اللي صالحين وباين الحياة ديالهم صالحة، كي inspirer منهم شوية وصافي، وكيكون متعلق بالله. الله هو الأول، هو الأول والآخر والظاهر والباطن. تكون كتميز وصافي ما بين الحق والباطل، خصك تكون عندك هاد الميزة، تكون كتميز. ما كنتيش كتميز ما صعيب انك تتبع شي حاجة، غتولي من هادوك الناس اللي ذكرهم الله قوم تبع، يعني غير تابع بلا عقل. خص العقل هو الأول، العقل والقلب، ديما العقل هو الأول. عاد خدم القلب، خدم عقلك عاد قلبك. إلا فرطتي داكشي بالترتيب وخربقتي كتخربق كلشي، فهمتيني اخايا مشاهد؟ ما نقولكش متابع اخر، مشاهد وصافي. كلشي كيتفرج، راه كدور كتعكل كطيح كتعرف كتشوف كتميز، ما ميزتيش دبر راسك سير على الله. هذا ما كان. دابا ضربنا شوية د الغسلة هاد الميانات نقدرو نحتاجوهم. الدنيا هانية، كلشي ديال الله. صافي، فيديو جديد ان شاء الله نتشوف. d'accord الخوت، فيديو حنا شاركنا معاكم شوية وصافي، قبلوا علينا هادشي اللي عطاوه. حنا راه مبلي بهاد الفيديوهات شحال هادي، راه جوج قنوات اللي مشاو حتى كيطلعو وكتنزل عليا داك المنصة ديال المنار، كيبقاو محيدين لك. كيحاول التفاعل وهادي ما كيخلوش القناة ديالك تمشي، تزيد تولي معروف بزاف، كيشمو فيك داك الريحة ديال الصلاح ولا ما نعرف، بغاو كلشي يولي ما يمكنش. ربي كما قلنا قبيلة، ربي خلق كلشي، هاديك هي سنة الحياة، ما تحيد حتى حاجة، ما تحيد حتى حاجة وما تزيد حتى حاجة. الله اللي كيتحكم في كلشي، مكاينش شي حركة هادي كطيح بالإذن ديال الله. كل حاجة عندها وقتها وعندها ساعتها وعندها، فهمتي اخاي؟ الشاكر باكر بن. واخا كاين بزاف ميتقال، ولكن راه العين بصيرة واليد قصيرة. كلا الله من بنادم راه كيدير اللي عليه، ما طير ما تجهل مع الوقت، كلشي كيمشي بالوقت. يلا الخوت تنتشاوف ان شاء الله. بقينا الكويزين شوية وصافي.